وفعلا قدرت احقق الهدف الاساسي اللي كنت بادئ الموضوع كله من الاول علشانه، وهو اني اقدر ادخل فلوس وانا نايم. الفترة اللي فاتت لما الدولار عالي قوي، قيمة العملة بتاعتنا وقعت في الأرض، وناس كتير قوي خسرت فلوسها. يعني فلوسك اللي انت محوشها للزمن وحلفت ان انت مش هتيجي جنبها، احب اقولك انك خسرت جزء كبير قوي من قيمتها في اخر سنتين. بس انا كسبت، وهقولك كسبت ازاي. في الفيديو ده هنقلك تجربتي البسيطة في الاستثمار مع شوية معلومات مهمة قوي لازم تكون عارفها. المعلومات اللي هقولها في الفيديو ده محدش بيقولها، وهشارك معاك المحفظه بتاعتي وهوريك الاسهم اللي انا بستثمر فيها حاليا. انا مشروبي المفضل هو القهوه. حضر انت فهيم مشروبك المفضل وهات ورقه وقلم وسجل ورايا، وما تنساش احنا في القرن ال21، من حق افهمك وحقك تكون فهيم. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا فهيمه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نخش في الموضوع، في ناس كتير قوي بتتفرج على الفيديوهات من غير ما يكونوا مشتركين في القناه، فلو انت مش مشترك دوس على زر ايه زر دي؟ دوس على زرار الاشتراك، ولو انت على فيسبوك اعمل شير وكومنت ولايك. معلش انا متقل عليك. الموضوع بدأ معايا من سنة بالظبط، شهر 3 2022، لما لقيت ان المرتب بتاعي اللي جاي من الوظيفة بدأ يكون كويس شوية. ساعتها كنت واخد قرار ان انا هبدأ انوع مصادر الدخل بتاعي وافكر بره الصندوق. وبالمناسبة دي الحاجة اللي انا اتعلمتها من الكتاب اللي غير حياتي حرفيا، كتاب الاب الغني والاب الفقير، وانا عامل عنه حلقتين. لو انت ما شفتهمش هسيبهم لك في الاي اللي فوق دي، اتفرج عليهم هيفيدوك جدا. والهدف وقتها ان انا كنت عايز انوع من مصادر الدخل بتاعتي ويكون ليا مصدر دخل سلبي او باسيف انكم. فبدات ادور ايه الحاجات اللي المفروض اعملها عشان اقدر اوصل لده. وانا بدور لقيت فيديو لواحد اسمه احمد زمزم، كان بيتكلم عن البورصه والاستثمار والتداول والتشارت والحاجات الكتير اللي انا ما كنتش اعرف عنها حاجه دي. زمان لما كنت بشوف التشارت لاي سهم في الدنيا ما بكونش فاهم اي حاجه، ولا اعرف يعني ايه بورصه، ولا اعرف عنها اي حاجه. كل اللي كنت اسمعه عن البورصه ان في ناس بتكسب فلوس كتير قوي، او ناس بتخسر كل فلوسها، وفي ناس بتتعب وناس بتخش المستشفى، وكل ده بسبب البورصه. فكانت بالنسبه لي حاجه مش حلوه، حاجه ان انا مش حابب ان انا اخد تجربه فيها. ولكن لما فكرت شويه لقيت ان البورصه ملهاش اي علاقه بان في ناس تدخل مستشفى او ناس تتعب بسببها. الموضوع كله كان ان في ناس بتخش البورصه من غير ما تكون دارسه ولا متعلمه فيها اي حاجه، وبتخش بعشوائيه. طبعا انت فاهم البورصه الوحيده اللي تعرفها هي بورصه البيض. والله انا كنت زيك. المهم قعدت اتفرج على فيديوهاته واحاول افهم يعني ايه بورصه وايه هي اسواق المال. فيديو يجيب اللي وراه يجيب اللي وراه، لحد ما حبيت ان انا اخوض التجربه بنفسي، خصوصا لما عرفت ان البروكر اللي هتعامل معاه بيوفر لي حساب تجريبي اقدر ان انا اتمرن بيه. اول حاجه عملتها رحت دورت عن حرمانيه التداول في الاسهم، ولقيت ان التداول او الاستثمار في الاسهم الامريكيه مش حرام، بشرط ان الشركه اللي انت هتحط فيها فلوسك ما تكونش بتبيع ولا منتج ولا خدمه حرام. بعدها حطيت خطه لمده 5 شهور ان انا اتعلم التداول واعرف ازاي الناس بتحلل الاسهم تحليل فني. وفعلا قدرت اتعلم التداول وعرفت احلل التشارت بتاعت اي سهم انا عايز احط فيه فلوس. لحد ما جه شهر 8 تقريبا 26/8/2022، قررت هنا ان انا ابدا تداول بفلوس حقيقيه. كنت لسه قابض الجمعيه في شهر 6 كانت 30,000 جنيه، اشتريت بنصهم لابتوب والنص التاني قلت ان انا هبدا احطه في التداول. كان الموضوع قبل النطه الكبيره قوي بتاعه الدولار، وكان الدولار تقريبا ب 15 جنيه، والفلوس اللي كانت باقيه معايا وقتها حوالي 1000 دولار. ساعتها كلمت واحد صاحبي وطلبت منه مبلغ وقلت له ان انا ببدا مشروع جديد ومحتاج فلوس عشان اكبر راس المال، علشان كل ما بدات براس مال اكبر كل ما كان افضل. وبدات رحله الخسائر المتتاليه. بص السوق ما سماش عليا، قال لك بس انا بحب الناس المغفلين اللي زي دي، فين وشي ويديني، ونفسيتي باظت وتعبت خالص بسبب التداول. وفعلا كانت اكتر فتره مريت بيها باسوأ حاله نفسيه. وبعد الخسائر الكتير اللي مريت بيها وتقريبا خسرت نص فلوسي، فقدت الامل، وكانت نهايه الموضوع معايا في شهر 2 2023. وبعدها قعدت شهر كامل احاول اخرج نفسي من المود الوحش جدا اللي انا كنت فيه بعد ما تقريبا خسرت نص فلوسي. وهنا ما كانش قدامي غير حل واحد، هو اني اسحب ال 800 دولار اللي باقيين معايا في المحفظه واسدهم لصاحبي، وهنا اكون خسرت الهدف الحقيقي اللي انا كنت عايز احققه، وهو انه يكون ليا دخل سلبي. لحد ما ربنا بعتني لراجل جميل كده، دخلت الجامعه اصلي ولقيته قاعد، فقعدت افضفض له بالظروف الوحشه اللي كنت بمر بيها نفسيا بسبب موضوع التداول، وقعدت احكي له عن الرحله اللي مريت بيها من ساعه ما بدات التداول لحد ما خسرت نص فلوسي، فوصف له قد ايه الموضوع اثر في نفسيتي وان انا فعلا اتدمرت. قال لي كلام غير من الحاله اللي انا فيها 180 درجه. سألني سؤال: هل الأنبياء والرسل كسبوا كل المعارك اللي دخلوا فيها؟ فرديت عليه بتلقائية كبيرة، قلت له لا طبعا. قال لي هو ده قانون الحياة، الحياة مكسب وخسارة، لا هتفضل تكسب دايما ولا هتخسر دايما، لكن الشاطر هو اللي بيتعلم من خسارته وبيكمل مشواره. وساعتها سألني هو ايه الهدف الأساسي بتاعك اللي كنت بادئ الموضوع اللي خسرت فيه ده؟ قلت له ان انا انوع مصادر الدخل بتاعتي
واقدر ان انا اجيب فلوس وانا نايم. قال لي وخسرت فيها قد ايه؟ قلت له خسرت نص راس المال اللي كنت داخل بيه. قال لي طب هو مفيش سكه تانية تقدر تحقق بيها الهدف بتاعك غير اللي انت خسرت فيها؟ قلت له لا اكيد طبعا فيه. قال لي يبقى تقوي قلبك وتبص للي في ايدك وتحاول تحقق الهدف اللي انت كنت بادئ الموضوع علشانه بالوسائل والامكانيات اللي في ايدك. النصيحه دي حرفيا غيرت حاجه كده جوايا، تقريبا كانت منغطه في طريق. تقريبا وقتها وانا حاجز الخوف مكسور جوايا وما بخافش اخد الريسك في اي حاجه. الخساره قوتني جدا جدا. ساعتها قلت يا واد يا فهيم، ايه المانع ان انت تحط ال $800 دول في اي شركه؟ ما هو كده كده انت كنت بتخطط انك تستثمر فلوس. وساعتها دخلت بحثت عن الاستثمار وحاولت ان انا اعرف كام حاجه فيه كده، وفعلا قدرت ان انا اعرف ايه هو الاستثمار وايه انواع الاسهم، وان المحفظه بتاعتك لازم تتقسم بطريقه معينه وفي استراتيجيه لازم تمشي عليها، وكام حاجه كده ساعدتني في بدايه الطريق. الموضوع كان ابسط بكتير قوي من التداول، ارباحه اقل شويه، ولكن ما كانش الموضوع بيحطك تحت ستريس كبير قوي زي اللي بيسببه مجال التداول. وفعلا قررت ان انا احط ال $800 اللي باقيين في الاستثمار بعد ما قدرت ان انا احلل القوائم الماليه لبعض الشركات. وعايز اقول لك ان الحمد لله من شهر 3 لشهر 6 قدرت المحفظه بتاعتي توصل من $800 ل $1200. مع العلم الفلوس شغاله في الاسهم من غير اي تدخل مني، وفعلا قدرت احقق الهدف الاساسي اللي كنت بادئ الموضوع كله من الاول علشانه، وهو اني اقدر ادخل فلوس وانا نايم، حتى لو كميه الفلوس اللي داخلالي مش كتيره، ان شاء الله يكون دولار واحد. المهم ان انا قدرت احقق الهدف الاساسي اللي كنت بادئ الموضوع كله علشانه، وهو اني اعمل فلوس وانا نايم. قبل ما نجاوب، لو انت مش مشترك في القناه اشترك وفعل زرار الجرس. خلينا متفقين انك عشان توصل للغنى لازم ما تصرفش كل الدخل الشهري بتاعك، لازم كل شهر تاخد جزء من مرتبك وتحوشه. تخيل معايا لو انت معاك 10000 جنيه وقررت انك تحوشهم، حطيت 1000 جنيه في الاستثمار وحوشت 9000 جنيه، وجينا بعد 5 سنين هتلاقي ان قيمه ال 9000 جنيه قلت جدا جدا، وال1000 جنيه قيمتهم زادت جدا جدا. قيمه الفلوس وقتها هتزيد قد ايه او هتنقص قد ايه؟ ده بيتحدد عن طريق حاجه اسمها التضخم. التضخم مفاهيم ببساطه هو ارتفاع سعر السلع والخدمات في فتره زمنيه محدده، وده ليه قصص تانية كده مش عايزك تركز فيها دلوقتي، بس انا كل اللي عايزك تعرفه ان الفلوس اللي انت محوشها للزمن قيمتها هتقل جدا جدا بسبب التضخم. مش بعيد ال 100000 وقتها يجيبوا لك بيتزا بالمشروم ولا حاجه. سنة 2023 كانت 100,000 ليرة لبناني بتساوي $1، وفي 2018 في فنزويلا التضخم وصل ل 65,000%، وده رقم كبير جدا. يعني عشان تنزل تشتري رغيفين عيش انت محتاج شوالين فلوس، انت مستوعب؟ فمفيش مفر، لازم تستثمر ايا كان نوع الاستثمار، ذهب او اسهم او عقارات، ايا كان ايه هو. واوعى تخلي فلوسك جنبك ايا كان الفلوس دي كميتها قد ايه، لازم تحطهم في مصدر استثماري. حتى لو الفلوس دي قليله اشتري بيهم ذهب، حتى لو كل شهر هتشتري جرام واحد بس ذهب، بس المهم اوعى تخلي فلوسك جنبك ومش حاططها في اي استثمار. لا خالص، لا انت محتاج تكون خبير استثماري ولا محتاج خبير استثماري في بدايه حياتك او في بدايه مشوارك الاستثماري. الا بقى لو انت واحد هتحط $1,000,000 في الاستثمار مثلا، فاكيد هتحتاج وقتها خبير استثماري يرشح لك افضل الاسهم اللي تستثمر فيها. ولكن لو انت هتحط مبلغ بسيط مش محتاج خبير استثماري قوي. بص خلينا متفقين ان مفيش اي حاجه في الدنيا ما فيهاش خطوره، حياتك نفسها فيها خطوره. بس خليني اقول لك حاجه حلوه قوي، انت عمرك ما هتخسر كل فلوسك الا في حاله واحده بس، ان الشركه تفلس وتسرح كل الموظفين وخلاص بقى تبطل تنتج اي حاجه وتبطل تعمل اي خدمات. فانت واحد حاطط فلوس في شركه ابل، بالعقل كده مش ممكن شركه ابل تفلس فجاه. تخيل فين بعد ما نحط فلوس في شركه ابل فعلا الشركه تفلس وتقفل، جبت الشركه الارض بال $30 اللي حطيتهم فيها. الاستثمار فعلا فيه خطوره، بس للمتهور اللي داخل من غير معرفه، حتى لو معرفه بسيطه. مفيش حاجه اسمها سن مناسب للاستثمار، وما تخليش حد يضحك عليك ويقول لك انك لازم تنجح في حياتك ويكون معاك فلوس كتير قوي عشان تبدا تستثمر. انا عايز اقول لك انك تقدر تبدا استثمار من وانت لسه بتدرس، تقطع جزء من مصروفك وتحطه في اي مصدر استثماري، وكل شهر تقدر تزود. وعلى فكره دي واحده من افضل الاستراتيجيات في الاستثمار، اسمها دولار كوست افريج، ودي الاستراتيجيه اللي انا ماشي بيها في الاستثمار، انك تستثمر على مراحل وكل شهر او 2 أو 3 تحط مبلغ ثابت. فكل ما تبدا استثمار بدري كل ما كان افضل، فافضل وقت للاستثمار هو دلوقتي. لا مفيش مبلغ معين لازم تبدا بيه استثمار، بس بالعقل كده ما يكونش معاك $10 وتقول لي انا عايز استثمر، على الاقل خالص يكون معاك $100. خليني اشارك معاكم المحفظه الاستثماريه بتاعتي، ودي المحفظه الاستثماريه بتاعتي في بروكر انتراكتيف بروكر. وبالمناسبه انا كسبان النهارده $6 عشان السوق مش في افضل حالاته. ودي الاسهم اللي انا بستثمر فيها، شركه AMD وشركه روكيت لاب وشركه تسلا بتاعت العربيات وشركه ميتا وشركه كراود سترايك وشركه ابل
وشركة نيو. ودي كانت خلاصة رحلة الاستثمار بتاعتي، اللي تقريبا دي كانت افضل حاجة حصلت لي اخر سنتين من حياتي، واللي كنت اتمناه ان الكلام اللي انا قلته لكم النهارده ده حد يقوله لي من بدري شوية، عشان كنت اقدر ان انا ابدا الاستثمار بتاعي من بدري شوية. ولكن الحمد لله ربنا مقدر كل شيء. لو حابب ان احنا نتكلم اكتر عن الاستثمار وعن اي حاجة خاصة في الاستثمار، اكتب لي في الكومنتات. ولو في اي سؤال عايز تعرف اجابته هرد على كل الاسئلة. وما تنساش تعمل سبسكرايب عشان تتابع الفيديوهات اللي جاية، في عظمة جاية في الطريق. وروق عليا بقى بلايكات وشير وكومنتات كده عشان نكبر القناة اكتر. اشوفكم الحلقة الجاية، سلام.